كنت احبه وخان بيه ويجيني هسه يقول لي مشتاق لك. لك يا شوق هذا عمي. اسمع، ولا تسوي نفسك مهتم، عوف اهتمامك بيه، يا علمتني عالهم والحيرة والأذية. لا تسوي نفسك مهتم، عوف اهتمامك بيه، ويا علمتني عالهم. وما خسرتك ابدا، شن احتاجك مثلا، مو ببالي واصلا ما اريدك. اي اعوفك طبعا، تروح منك كثرا، واكررها واعلم ما اريدك. وكافة الصنع بحبك عود مهتم بيه، انت غير حجارة قلبك منيلك حنية، انت واحد عنده نفسه تسوى كل